بس هذه اول مرة صعدت فيها على مسرح، اول مرة اكتشفت انه اني ما اخاف من العالم. وطبعا هاي الجدليه مهمة اللي ركزنا وياها هواي، فكرة رقص او فن. اي، فطفولتي كلش سيئه، ما تطلعين، ما تشوفين اصدقاء، نوقف ليش، طفولة بشعة، الله لا يمررها على احد. لحد الان عندي عقده الشارع. فيلم اسمه The Shawshank Redemption، الفيلم اللي هو مصنف افضل فيلم بتاريخ السينما. نشوف غزارة بالانتاج، بس اغلب الانتاج هو لا، هو اهم مو غزارة بالانتاج، no، هي مو لا، مقارنة بكل السنوات الفائتة. يعني افضل من السنوات الفائتة. افضل. إيه، نقدر نقول اكو غزارة.